لو قلتلك انك تقدري تعملي سندوتش شاورما في البيت احلى من الجاهزه 100 مره، ومش اي شاورما، دي سندوتشات وهم تاكلي صوابعك وراها، ريحتها بس هتلم البيت كله عليكي. تابعوا معايا الفيديو خطوه بخطوه، وما تنسونيش بدعمكم اللي بيفرحني. معايا نص كيلو شاورما لحمه. يعني هتجيبي مثلا بفتيك وتقطعيه شاورما، او تقولي للجزار يقطعولك شاورما قطع صغيره. معايا توابل، معلقه صغيره ملح، فلفل اسود، شطه، توم باودر، بصل باودر، بهارات شاورما وبهارات لحمه. ومعايا معلقتين كبار زبادي ومعلقتين خل و3 معالق كبار زيت. هنجيب بوله هنزل فيها بمعلقتين الزبادي بتوعنا ومعلقتين الخل والزيت والبهارات، وهبتدي ان انا اقلب البهارات دي مع الزبادي لغايه ايه ما يتجانسوا مع بعض. وانا برضو هسيب لكم التوابل في صندوق الوصف وفي التعليقات لو انت بتتابعيني من على الفيس. خلاص قلبتها، هبتدي ان انا انزل بقى معايا بقطع الشاورما واقلبها بقى في التتبيله الجميله دي. عايزه اقول لكم ان التتبيله دي من اجمل التتبيلات اللي ممكن تعمليها للشاورما، بتديكي طعم جميل وطراوه لقطعه اللحمه، بتخلي اللحمه معاكي كده بتدوب دوب في قلب الساندوتش وطعمها جميل. هنسيبها في التتبيله دي حوالي ساعتين، ويستحسن لو انت عملتيها قبلها بليله، بيبقى طعمها خطير. قطعت بصلايه كبيره جوليان، طماطمتين مكعبات صغيره، وربطة بقدونس. هاجي بعد كده بقى خلاص هنبتدي ان احنا نسوي الاكل. هنجيب ووك هحطه على النار، هنزل فيه ب3 معالق من الزيت ومعلقه صغيره من الثوم المفروم. هبتدي ان انا اشوح التوم في الماده الدهنيه، واول ما اشم ريحته ولونه كده يبتدي ان هو يصفر، هقوم نازله بالشاورما بتاعتي بالتتبيله بتاعتها الجميله دي. الريحه في الوقت ده عايزه اقول لكم بتبقى تحفه بجد، هتلم البيت كله عليكي. السندوتشات الشاورما السوري كل ده الولاد بتبقى مجنونة بيه، لو اكلتيهولهم كل يوم مش بيزهقوا. حتى احنا الكبار بنحب السندوتشات دي وعمرنا ما بنزهق منها. النهاردة عملتها لكم بتتبيلة جميلة وطريقة اجمل هتودي طعمها في حتة تانية خالص. بجد سندوتش جميل، ولو هتشتريه من بره هيكلفك جامد، لا هتعمليه في البيت من غير ما تكلفي اي حاجة. هبتدي ان انا اشوح بقى الشاورما بتاعتي مع فص الثوم اللي احنا نزلنا بيه ده، ولغايه ما لونها يغير بالمنظر ده. يعني هبتدي ان انا اشوح فيها كده حوالي 7 ل 8 دقايق. وبعد كده اول ما تحسي خلاص ان اللحمه استوت معاكي، هتقومي نازله بقى بالبصل والطماطم والبقدونس، ونازله عليهم برشه من الملح ورشه من الفلفل الاسود. وبعد كده تقومي طافيه النار ومقلبه بقى الكلام الجميل ده كله مع بعضه. الكزبار البقدونس مع البصل مع الطماطم والشاورما هيدوكي سندوتش ممتاز. هتعمليها وانا متأكدة ان انت كل يوم هتعملي الوصفة دي من جمالها. بجد جميلة وتستحق التجربة، وحاجة خفيفة وسريعة مش هتوقفك في المطبخ كتير، وبجد جميلة. عاوزاكم بقى لو الوصفة النهاردة عجبتكم قولوا لي رأيكم في الكومنتات، وقولوا لي انتوا بتتابعوني منين، ولو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي فيها وحطي اللايك واعملي مشاركة للفيديو عشان حبايبك كلهم يستفيدوا. فكرة جديدة للغدا هتوفر عليكي حيرة كل يوم. اعملي السندوتشات دي هتعجبك جدا. جبت العيش الكايزر بتاعي فتحته، حطيت طحينة في الأرضية، وبعد كده حطيت الشاورما ونزلت بكاتشب ومايونيز. بجد طعم السندوتش جميل. هتعملي بقى الكمية كلها كده بالمنظر ده، وتقلي جنبها دور بطاطس او تجيبي بطاطس شيبسي جنبها، بتبقى وجبة جميلة. اكلة مطاعم بجد تحفة، محدش بيكرهها، كلنا بنحبها. وممكن تعملي برضو شاورمة فراخ برضو بنفس الطريقة، هتديكي برضو طعم خطير. وبكده يبقى خلصنا الكمية بتاعتنا. طبعا هي في كمية تانية اكتر من كده، بس انا دول عملتهم بس، يعني لسه في كمية تعمل قد دول تاني كمان مرة. بجد وصفة جميلة، والسندوتش محترم وبجد جميل وطعمه جميل. انا متأكدة انك لو عملتيها تكرريها كل يوم. قولوا لي بقى رأيكم، ولو لسه ما حطيتيش اللايك اوعي تنسي تحطي اللايك وتكتبي لي كومنت حلو كده وتقولوا لي تسلم ايدك يا ام جوجي. ولو عندكم فكره لوصفه عايزين نعملها اكتبوا لي في الكومنتات وانا اعملها لكم من عيني. وزي ما انتم شايفين السندوتش ما شاء الله طعمه جميل وريحته اجمل، بجد تحفه. انا عايزه اقول لكم ان السندوتشات ما شاء الله كانت جميله، عجبت الولاد جدا، اللهم صل على النبي. وعملت بقى بطاطس وطحينه، وبألف هنا وشفا على قلبكم. اتمنى الوصفه النهارده تكون عجبتكم ونالت رضاكم. دمتم في رعايه الله وفي حفظه وفي امان.